بلادي لك وفا مني وعهود، زمان وطاعه لسلمان الصمود. الملك سلمان من دون جنودي، كل شعبه لا داع الداعي يذودي، والله اني في راهن سارعين للمجد والعلياء، مجدي لخالق السماء، وارفع الخفاق اخضر يحمل النور المسطر، رددي الله اكبر يا موطني موطني. قد عشت فخر المسلمين، عاش الملك للعلم والوطن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام، رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم، وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن، وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلاة ربي على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. أصبوحتكم وطن يغشاه التقدم نحو القمة، أصبوحة يغشاها الشكر والوفاء، وتحيط بها نسائم الوطن وتجللها رعاية كريمة منكم. نلتقي في هذا اليوم الأميز لنحتفي بالوطن الأميز. همتنا جبل شامخ تطوقه كلمات ملك العزم، وصباح يشرق به طموح محمد المستقبل. أهلا بكم سعادة المدير العام وحضورنا الكرام. احتفاؤنا اليوم بعز الوطن يرفعه لكم مكتب التعليم بشمال بريدة، متمثلا بمدير المكتب وكافة منسوبيه وقادة مدارسه وطلابه. أهلا بكم فبكم طابت محافلنا، فأنتم العود بين الجمر واللهب، لوحة بلادي مع براعم مدارسنا. بلادي
البلاد منار الهدى ومهد البطولات عبر المدى. بلادي بلادي منار الهدى ومهد البطولات عبر المدى. عليها ومنها السلام اهتدى وفيها تألق فجر الندى. حياتي لمجد بلادي فدى. بلادي بلاد الإباء والشمام ومغنى المروءة منذ القدم. بلادي بلاد الإباء والشمام ومغنى المروءة منذ القدم. يعانق فيها السماح الهمام وفيها تصون العهود الذمام. ستبقى بلادي منار الأمم لتمنع عنها دياج الظلام. باسم المهيمن حامي العلم وعزم السيوف وهدي القلم. وعزم السيوف وهدي القلم. بلادي بلادي منار الهدى ومهد البطولات عبر المدى. بلادي بلادي منار الهدى ومهد البطولات عبر المدى. عليها ومنها السلام اهتدى وفيها تألق فجر الندى. حياتي لمجد بلادي فدى. بمكة صرح الهدى عمرا ليبقى المدار المنيع الذرى. بمكة صرح الهدى عمرا ليبقى المدار المنيع الذرى. أعز به الله أم القرى وطيبة حيث يضم الثرى. رسول السلام لكل الورى يرى كل شيء بها أخضرا. ونجد عرير أسود الشرى ستبقى لمجد العلا منبرا. ستبقى لمجد العلا منبرا. بلادي بلادي منار الهدى ومهد البطولات عبر المدى. بلادي بلادي منار الهدى ومهد البطولات عبر المدى. عليها ومنها السلام اهتدى وفيها تألق فجر الندى. حياتي لمجد بلادي فدى. يمينا بخالقنا الأوحدي علينا ونحن رجال الغدي. يمينا بخالقنا الأوحدي علينا ونحن رجال الغدي. عهود الحفاظ على السؤددي بصدق الرعاية للمهتدي وصدق الرماية للمعتدي. يمينا بلاد الهدى نفتدي. علاك ببذل سخي اليد وعمر يطول بمستشهدي. وعمر يطول بمستشهدي. مشاعر الوطن، مشاعر الوطن تنبع من القلب. تبعثرت الكلمات حينما حاولت أن أسطر عبارات تليق بوطني فوجدت أني أخاطب القلب. مشاعر وطنية من الميدان التربوي. نعيش هذه الأيام فرحة وطن وفخر شعب بقيادته الحكيمة في ذكرى اليوم الوطني 89. ننعم بمنجزات لا حد لها تبهر العالم. فالصحراء القاحلة أصبحت نهضة عمرانية واقتصادية، والفيافي الموحشة تحولت إلى جنان من الأمن والأمان. أدامهم الله علينا بظل قيادتنا الحكيمة، ربانها ملك الحزم والعزم سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الأمين محمد بن سلمان حفظهم الباري سبحانه. وطني عنوان الأمان ورمز الوئام ورسالة السلام. السعودية أغلى اسم وأحلى وطن. يلا شباب أوكي جاهزين. وطني نقشت حروف اسمك على صفحات التاريخ ليبقى حكاية جميلة يرويها جيل بعد جيل. الوطن أنشودة حب وولاء وتضحية وفداء، وحكايتنا حول وطننا تضحية الجسد من أجل الوطن. حفظ الله الوطن وقيادتنا الرشيدة وشعبنا من كل سوء ومكروه، وأدام علينا نعمة الأمن والأمان
ووفقنا لخدمته، وكل عام ووطننا بخير وسلام، همتنا حتى القمة. أنا منها الأرض أمي الصحراء، احتضنتني رمالها وارتويت بطهرها، أطعمتني ثمرها وفرشت لي ظلالها وأقهام السحب يا وطني. تحولت الحسابات الوهمية على وسائل التواصل الاجتماعي إلى حرب قذرة تديرها خفافيش الظلام والمتربصون بالوطن وإنجازاته بغرض زعزعة الاستقرار وضرب وحدة الوطن من خلال عدة محاور، من بينها التقليل من حجم الخدمات والمشروعات التي تقدمها الدولة في مختلف المجالات، وتصغير الإنجازات الوطنية والتندر منها. وللأسف الشديد أن 96% من التغريدات المعادية تدار من خارج المملكة، ولذلك حرصت الدولة على مسايرة العالم بإنشاء هيئة متخصصة للأمن السيبراني بأمر ملكي كريم لحفظ مقدرات الشعب السعودي وأمن الناشئة الفكري. فيجب علينا أن نكون درعا حصينا ضد كل هذه المحاولات التي تحاك لضرب وحدتنا وحبنا لوطننا وقيادتنا. حفظ الله مليكنا وولي عهده ووطننا ومقدساتنا. عبد العزيز بجهوده لم شمل اخوان لم شمل اخوان بالفعل وحد حجاز ونجد حاميها ساد الامل لشعب من اول للان ورث لها ملوك بغلا ارواح نفديها سعودي بعد حكمها وبالعدالة بان عمر مباني بلاده والحلا فيها فيصل ورثها الحكم والكبرياء والشان للمملكة سخر ايامه ويعطيها اخوان بالفعل وحد حجاز ونجد حاميها ساد الامل للشعب من اول للان ورث لها ملوك الغلا ارواح نفديها وراه خالد نظامه نفس بها كل دولة في مبانيها خلف فهد شالها طيبة على لمتان عز السعودي وكل الناس راعيها والملك عبد الله اللي طور البنيان والشعب في نعمته بالعين ياويها والآن حنا بزمانك يا
أسست رؤيا وحضارة في معاليها. عبد العزيز بجهوده لم شمل إخوان بالفعل وحد حجاز ونجد حاميها. ساد الأمن للشعب من أول للآن ورث لها ملوك الغلا الواحد أفديها. والآن حنا بزمانك يا الملك سلمان أسست رؤيا وحضارة في معاليها. أما انت كل الضواحي خازم العدوان والطمعين الغزاة القيد في ديها. تعيشي يا أبو فهد لنا ذخر وكنان وسنينك الله عسى طوال لياليها. عبد العزيز بجهوده لم شمل إخوان بالفعل وحد حجاز ونجد حاميها. ساد الأمن للشعب من أول للآن ورث لها ملوك الغلا الواحد أفديها. يا بلادي لك وفا مني وعهود زمان وطاعة لسلمان الصمود. الملك سلمان من دون جنودي كل شعبه لا دع الداعي يذودي. والله إني في رهن كفة صقورة من طمع حدي على ثاره يعودي. كلمتك نار على كل الجحود تخزم العادي وتقدم ما تعودي. يا ملاذ الجاري في دارك زبن يا فخر سلمان والعالم شهودي. يا فخر سلمان والعالم شهودي. يا فخر سلمان والعالم شهودي. يدي لك وفا مني وعهودي زمان وطاعة لسلمان الصمود. يا ولي العهد يا محمد تقودي شعبك الرؤيا وأمنت الحدود. يا ولد سلمان حققت المحال بالعزايم والشطارة والجهود. بالعزايم والشطارة والجهود. الوطن فرحه بك العام تعودي يحتفل تعليمنا فرحة تزودي. دامت عيادك بلادي كل يوم كلنا الحد الجنوبي له جنود. كلنا الحد الجنوبي له جنود. كلنا الحد الجنوبي له جنود. يا بلادي لك وفا مني وعهودي سمعاً وطاعة لسلمان الصمود. يا بلادي لك وفا مني وعهودي سمعاً وطاعة لسلمان الصمود. يا سلام الله على الحد الجنوبي من له الأبطال فدوة والسعودي ما يساون دون حد في الملاقة ينحر الحوث المجوسي واليهودي. يا جنود الحد نهديكم تحية عزكم عز الوطن وانتو حزامة نفتخر فيكم على مر الزمان خصمكم يوم اللقا شاف الندامة.
روسنا من فعلكم فوق السحايب والبيارق في القمم هذه البيارق يا جنود الحد أنتم ذخرنا فعلكم ناشى الغمامة مثل بارق منكم بالعزاو يا أسود المملكة فخر المراجل يا فخر كل العرب وانتم سنودي ما توفي مدحكم جزل القصايد دمكم في الحد الجنوبي تفتدون انتصرتوا بإذن ربي والعزايم من طمع في حدكم تعمى عيونا يا سلام الله على الحد الجنوبي من له الأبطال فدوة والسعودي ما يساون دون حد في الملاقة يدحر الحوث المجوسي واليهودي جيلو
القطيعة سيدي بالعين جميعها سيدي وجب نطيعة من طمع حدي على ثاره يعودي كلمتك نار على كل الجحودي تخزم العادي وتقدم ما تعودي يا ملاذ الجاري في دارك زبن يا فخر سلمان والعالم شهودي يا فخر سلمان والعالم شهودي يا فخر سلمان والعالم شهودي يا بلادي لك وفا مني وعهودي سمعا وطاعة لسلمان الصمود يا ولي العهد يا محمد تقودي شعبك الرؤيا وأمنت الحدودي يا ولد سلمان حق